السلام عليكم خوتي العزاز، مرحبا بكم في قناة ماركت بليس طنجي. جيتكم ثلاثة الديور رخاصين. الدار الاولى كاينه في كزنايه، الدار في كزنايه métrage 70، فيها كراج وطبقه، الدار مصلوحه مفينيه. الثمن ديالها كيقول مولاها 70 د المليون، 70 فيها مفاهمه. شكرا. دار رقم جوج خوتي، المنزل ديالنا هامزه رخيص، نقول لكم الثمن ديالها 90 د المليون، ال métrage 70، فوقي عطية 80، جوج كراجات كبارين والطبقة الاولى والطبقة الثانية على الضاله باقي ناقصها كرابه، والطريق 16 متر مزفت 16، يعني دار تجارية وغير 90 المليون. كاين التجزئة د المرس، التجزئة اللي بغاها يتواصل معايا وشكرا. الدار رقم 3 والاخيرة خوتي، الدار ديالنا كاينه في كزنايه في الفرايحيين، هذا قريبا طريق الرباط، منطقة صناعيه، métrage فيها 70، عندها كراج والسفيليه سكنه وطبقه، وعندها جوج الواجهات، عندها الواجهة من ليهم طريق اخرى، وهي مصوره هي الواجهة الاولى، وعندها جوج الواجهات، الطريق ديال 7 متر والطريق ديال اخرى ديال 5، والثمن ديالها كيقوموا لها 75 مليون، 75 فيها المفاهمه، الثمن قابل للنقاش.